السلام عليكم، تحية لجميع الجيران وسكان هذه العمارة. انا بغيت غير نفهم الموضوع ديال الزبل. واش جد بوكم الكلب كتخليو طارو وتلوحوا الزبل في الارض؟ يحرق جد بوها جوره واللي بغى يكون syndic مع جد بوكم الكلب. وشكرا لجميع الجيران وسكان هذه العمارة. السلام عليكم، تحية لجميع الجيران وسكان هذه العمارة. انا بغيت غير نعرف شكون هاد جد بوه الكلب اللي كيكمي في السطح وكيخلي البوينتات ديال الكارو في الارض. دوينا مرارا وتكرارا في هذه المسالة، ولكن بنادم جد بوه الكلب ما كيفهمش. تحية لجميع الجيران والله يحرق جد بوها جوره كاع نعلبوكم الكلب. السلام عليكم وتحية لجميع الجيران وسكان هذه العمارة. الناس ديال ال rez-de-chaussée اتفقتوا بيناتكم ودرتوا عارضه لجد بوكم الكلب باش توقفوا المساهمة في اصلاح l'ascenseur نظرا لعدم الاستفادة منه. عرفتوا اش غندير لجد بوكم الكلب؟ حتى انا غنوض ندير عارضه ونتفق مع سكان العمارة باش ما تبقاوش تخرجوا من باب العمارة، غتوليو تخرجوا غير من شراجمكم هكا ما نشوفوش كمامر جد بوكم الكلب. ولا عرفتوا شنو غندير؟ غنشري خنشه السيمه ونسد على جد بوكم الكلب انا كاع، الله ينعل بوها جوره واللي بغى يكون syndic معاكم. وتحية لجميع سكان العمارة وجميع الجيران وشكرا، تهلاو في راسكم.